إمسفليدن دا غدي سلان نزول في اللاون صوفي سوان نفرح الفرحة أم قرآن ماشي داين ردي بدا بنادم يثمغران قاعدان يتخدم تشنيه نعطم قرآن نوارا بالمنداذ للشيف دوركاست سالم كاروش أزول سالم أزول مجيد سلم ثمران تعدى يعجبها الحال مثلا كل وهما يعني قرار اخر تمارا قاعد نكتب سنه 2012 تمارا وسكو سنه 2012 لها معناها ابريد يزاد وين زادن السلم كي تحس من بعد ثمارا ياك دونك مجد من بعد ثمارة من يبان ما بيت ثويا فك يتعدى ثمارة دونك تحلفوا دي ثوياتيك دونك خفيفيت دونك الستريس توجور الستريس مقرحان نقل يعني وكنا دهكر ثمارة سي ان ستريس يجزمر ميم كي سارق ميم اين كنت بغا تخدم مي كوميم ما ثوالد الغاشي مش فرحان بي ميم لوركستر دونك سنين ثاني مير تمقرات خاطر وكنا نخدم الخدمه يشفان فينا ذيك يومين لي ريبيتيسيون alors que quand il à la fin du spectacle il faut minimum une quinzaine de jours de répétition pour préparer le travail de l'orchestration parce que c'est pas des chansons couplées refrains à dire de vrai جيوث تاغوش تتفضل اين لا تخدم دي 10 توغاش هذا الانترو لي كوبلي لي زاري لي شونجمون دو مود لي دونك هو غير كلي ماشي داينك سهلا مي ما تخدمش سولي ما تخدم الحاجه يتحمل دونك حاشا تيوضنا لا توضل اروين توا دونك كدينا الحمد لله ثمره تعدى تقرز مليح كدينا تعدى خيرتي انك نخدم لا دينا فوا وسينا ثاني مرتي رفيق خاطر ولاد رفيق يعثف مليح الخدمه يجيني شكاغاز دوك ستادي لي زامبيتر واش كاز لي ستركتور كلي دان تاي خدم يسوجد الخدمه يجيني اون دور دو ميك فان خديم بالصخام il se contacte avec les musiciens des fois يتملي لي ديتسن محسوس العثاف ينصوض وكان تقرصت مرايقين يعني سلم اماكن كنا يقنن في طاسه ديالي ثمره ونفكركم كي تعدى دين تبدا دين تكفى وكني محسوب الغاشي يجبد الصوت يجبد وين كنك شبحنا وين كني مراك يلهان وحتى سلم ولك يعني سور سان بيان بوزي سيدي ترانكيل تولي هاد المره كل لي ميوزيسيان لا كورال اي تو وتيبان راه يعني كان عندنا بلي ستريسات ماخرا une fois que نبدا لا بريمير شانسون ديك تكفض يعني هو كيما مدي هنا ديت مورس هي كل ودي يخدم لي شيف دوركستر على لي ميوزيسيان sur scène avant de commencer le spectacle même le chanteur يسعوا الستريس الا وين تيدي سفكينا لو تيدو نسفكينا مي ديك تبدا تاش تمزورو ثم بعد صايي كشما داخل لومبيونس اللي داخل الباني دونك تتصدق البيبليك تتصدق بلي كتخدم ضايع كي خاطر تكونسونطري كان الشغل اللي كان انا ما تكفاتاوش ندنت مكتب بلي كثاني البيبليك اون فاس باسكو ما غاديش فاقي يدير كل ما دي دونك لو فات دو اتولد بلي تعدات واش نيثام زورو بيان دونك صايي تاعكم ثاني تكس اما الترامي فاتي لونسين زاين دونك الحمد لله يعني تعدى بيان فوالا والسلام تكلت يعني من حس داغن ما نكون دي قيمه نسولي كنت يعني نسلد اولاد الصوات يعني لي انسترومون نسلازن داك نقلق يعني فرز مليح تكلت دونك فرز دابور هي كيني كل ما نخدم ذي الستيل كيني نخدم داشري سي عفربي يتك القيمة غطاس دابور يوشنهي يوكنا ديفان خاطر كوني نتابع ثيد اشنيني مالي تغنين كوني براتيكمون ونلعبها دونك سي جوست دو تا تروا انسترومون الميزان كان يكتبان الفيلم
ما تسوس من ورا دونك هي لوركستراسيون دونك سي بور سا كو تسلمس بيان فان دوك لي انسترومون وكدا غنيا نترافاي يدي توهكان وقبل ثمغرا لو افيك لو تكنيسيان لو سون يرنا 3 سوايع على روتار يمكن ان نفذو لا بالانس باسكو ما كنا نبدر دينا نورمالمون لي برونشمون ديالين توخدمن نحضروا كل التكنيسياني كوم التكنيسيان اللي تي سول وحدس الا كانوا يونيز لوميير داير من بدردينا يفرغ العقل الناس اسك اون ديكالي لو سبيكتاكل دون دوميير واقيلا سي بارابور ا سا من بعد مثلا هذاك الكابرا جوج واخد مال لي روتور مازالوا بلاصينا مينيموم لا 3 سوايع بور بلاصي باش تفضض لا بالانس دونك نوالا غوري غد كان تقولي كان ساعه بور لا بالانس الوغ كو مينيموم سي 2 زار دونك الستراس يجيني الكلية الزلازل اللي هنا خدم عاودت الكلية لو تكنيسيان كوميم il a fait de son mieux en même temps يميك بدا السبيكتاكل يكمل يتريقلي غير مدي سقاط يعني كلش نكوني ضاغنين نراسني لي ميوزيسيان دونك لافت السلاقل ميم خاطر ما يلي الصوت ويتوهق كني لاق مثلا الظفار دونك ترويض السبيكتاكل مي مثلا السلاقل نزمر نصوفي لي سبيكتاكل سي سكي سي يعني سالم ليكسبيريونس دي هضر ليكسبيريونس ديك دي لي سبيكتاكل وي سي ليكسبيريونس دي هنا لي بالونسي نخدم لو سون ذنك كي يخدم لك التكنيسيان ميم سي ساعه لو تكنيسيان دو روتور باسكو لي تكنيسيان خدمن بليزيور ستيل ما تخدم الراي ما تخدم التقبايلي ثني الفولكلور ما تخدم الشعبي سي با لي ميم سونوريتي سي با لي ميم ديناميك سي با لي ميم نيونس مي ذا كورنا لو ستيل نخدم كذنوارا دونك سي ان اوتر ستيل نكرغورتينا تقبايلتي يعني لان الصحي سي با فاسيل تخدم الطرافاي كيني دونك تيري غوك التكنيسيان وكان الصوت هو موجهني راه يمكن الاتفاق للخدمه تاعها وتيكل تاكي سالم يعني قاعد جبن مراهي مثلا وتسارون داك دي فيسبوك نقرا يعني زعما سي اوريجينال هاد الناس فرانسيس داين يعني نسول انا وين نظن يعني لو بلاي باك ني يدخل مضاك ني ودي فاني راك يعني الشباحه داين فاز المره يتمغرا يعني بوري داكيه كنا سي ان ريسك داير نوارا انه بسني غير نوارا نقل كان زدنا البلاي باك ثنا البلاي باك باسكو هو البلاي باك اي سورتو ان سيمي بلاي باك لكن بور لا بريمير فوا خدمه سيمي بلاي باك كيني وكذا من ناس ما نسخسرات سي با لا فان دي موند il faut qu'on essaye parce que تفكر ان اوركستر نيك خدم لو سوبر ميوزيكال نيك خدم الدشري فيك ساس لي بارول دونك سي جوست ان انسترومونتال ومن بعد سوينا تبلاسي د لا فوا وترنوض لا كورال سوفلاس إلا قضي لي دابور يميكسي ما يونيرناش يتيطح كان لا فيتاس سواء مثلا ولا شاطو دكارت يوث تكارت يوث مثلا ولا كل شيء يغروج دونك سي بور سا كو جو دوني توجور لا كادونس سوف توسيو باسكو سلاغ الميزاني وكنا ديفوني سلن اسيني اون ديريكسيون يا ان اوركستر سيمفونيك سور سين اي لا فوا ذنت ساكي بي ذاكي سيني غير نوارا ثاني ميرتين ثم قرات باسكو ثبات اكن يقلق فوالا دونك عندنا ما ممكن فرحه محسوب في مين من يريسي لو سيمي بلاي باك
تمضى الصوت سيدي كذا سلمك كي تمورت اين كتخمض كبريد يعني السمي بلاي باك كي مثلا قال لك ما تخدم هذا الحاجه فهم زوال ثم بعد يسهل لا تصور ذا نتسنومي مي بيان سور باسكو سا شونج دامبيونس لا شيريلين ديالنا ديالين باسكو مايلين on a 15 instruments sur chaque 15 musiciens c'est toujours les mêmes sonorités donc j'ai essayé de casser des fois d'adresser محسوب les sonorités نيركل et alors qu'est-ce qu'on d'un seul coup un playback c'est une sonorité dans le studio juste après بعد كمان juste كيني mandolin donc c'est une autre ambiance c'est comme si tu allais dans spectacle là tu vas dans spectacle tu vois on بعد après le playback avec Matob c'est une autre l'imagine Matob une autre ambiance dans داغان ومن بعد رانا ندنو على الميد الاوركسترا نير كلي فوالا نتفق نكتمل سي كوم كان اما تخدم غير كور بتالي هنا سي با une ligne continue c'est pas les mêmes sonorités dès le début jusqu'à la fin donc il y a des couleurs يكتبدلن الصوت c'est le début du spectacle à la fin du spectacle c'est pour ça que le spectacle ني عندنا وصفقنا ريح قرن يوني تخدم 1h20 tellement que إنك ساعين ناس يساعين كي جموثن. لكن سليم على الحسارة دينا تبدأ كفا خطر يجي طاق وينك ماريك شبحن هذينا وسلم تردو يعني كتشنت النوماد يعني ذا سلماد الموسيقى لا كورال تو تقشيش ني ديولينا كنيك خدمني يدون يعني مشي ثوالاد ارتقرت مغرايا كي دونك لو ستريس تخشيني وكذاني واحد باسكو نوارا لا كورال لا توجور انسيستي في لا كورال ديك لا كورال اللي يلاق محسوب هذا لين على وتر لي كورستنيت لا يوث كانت سا ليكسبيريونس دونك هي تخدم ابارامون لي كورستني داك نيدنا نكيني نو جامي في دو سبيكتاكل سور سين لو فات صوت وقاعد نتارا وكان نتارا وليت وكنا غنيت بور لا بروميير فوا وكذي وثم تجديد نشنا نتقبايلي نوارا داير يا سيرتا ميوزيسيان تركي كاين ما لعبنا وقلت لهم وقاذنا ما خسر بينوثني فكتد المجهود نسد وحول فغار غليت ذي الميزان سمح ستي وين كني نهضر وقف الناس تي لا قرا تستعوش فوش شونتي ما كهضر هكا كاين يوا كنحس لا اديتوني الحاجه دي تفنانا من ميدي تفانا ديتوني مثلا من دي ثلاثه مرات عرضت تفكن ضرب ويني كتغني فور هاسمو ما الا شطح وديتوني ديفان مليح مي ما تغني مسلا عقل كان كي دار نولي ماني لبوي غير انا هكا كيني نقيم داك كي 10 نتقصير نتغني في تيكل ما تغنيش العقل تحرف ديال اون سونوريتي امبيونس فريمون باسكو ولاش تعاوش ما تعاوش تبان تدري فاش نوت تبان تديتوني قلت حول فغار غرست même si c'est pas des chorus لو كسر يوث يوث تحرفض بليك خص تشنا دار ديال لا بالانس من يوث عدد بور ريغلي الميكرو تستحين تغني وحدس دونك خلاص توجور زاهيه زويل تكميني ومن بعد شنو تبع سيد ومن بعد برا خدمه زاهيه سمثنا ما خصنا كان كا هذيك كملتيني وحدس جوست بور افوار لو تمر فوكال الناس تنريغلي باش ديفا دي لي روتور كدينا ستينا الثاني ميرت خاطر ماشي ديني سهل يعني ميم بور لا كورا لا دغنا جوست لو كو لو ريفراني غدا يرنا شويه عجب الحال حفظنت ولاش ميم با لو بيبيت اللي غدا ايزون ابري لي بارون دونك ستينا الثاني ميرت سلم بغا ولكن على حاجه كتمشي طوح يعني وزغاره كتي كفارنن غاد نواره ثكلتني وسقسنا 2012 مثل كنت مغرا يعني الانسترومونتال مزوارون يتخمض ثنا نجارجار تيكلتاكي اشحال دابري داي سليغ ندا شريف الا كان نسترد كويا كان كان ثلاث كثير لا كوم ثينا نجرجر الناس نخدمت ديجا يعني انا خدمت دي هنا دونك وغير نكشمس الفولكلور ديريكتومون جي بريفيري نكشم او ميم طون سي ان اوماج لو يروندر اوماج ايدا شريف اسلامي زكني غير نكشم محسوب اسلامي باش تلي اون اوتر امبيونس للنظام امبر ولي ثقيل هذا يعني تفضل يس سينو لاش سير النظام محسوب او ميم طون كاين يحمل مليح لا شانسون الانسترومونتال نحملها مليح فوالا
وسلام كنا نكفوا ورد دوغالا ثورا يعني تشناي تاشنا ثمقرات النواره كيتش يعني شحال تماري وانت تخمض ديس دي ثمور دي فرنسا ديكي انا مكي الصوره لا فري ديكي سير سا خاطر كل سماشات نيني كل نواره ورنا كلشي يشبح يقرز نيكوازال تركت يعني شاف دوركاس يعني مكي ورا الشغل النواره سير سان كيدينا ايوه الحاجه لو فات كو لا مرض روح تريبيتي يرنا الا توجور اسيوري دونك السينغ نوارا ثاني ميرتام قرات لا فوينس مازال تكني انتاكت دونك تمنى غاس تغزي العمر تمنى محسوب مازال في مغريون النظام تمنى محسوب مازال ويذ يشتاق نصوصيس ويذ وسمت السورفه لا تكوني اتوالين ديال مغريون النظام وتمنى ان شاء الله هتكمل ميم هاد السوفا انا امد الالبوم جديد يمكن تدير قبايلي يمكن خاطر حوايج في مثاليس تنمرتم قرانت سلم صغار شو ضوضات تسقريض ثقيرا تدوني تنغ بسكي تنمرتي لك مجيد نكتمني غد نوال ان شاء الله تعطي لنا رد نوال ان شاء الله كن نصفر هذا تنمرت سلام